بزاف ديال الدراري كيعانيو من المشكل ديال l'essence. كيقول لك الموتور عندنا غير كيبقى فيه 1 لتر د l'essence او نص لتر اللي وصلنا لواحد 20 كيلومتر او 30 كيلومتر، والموتور كيسكت، كيكراطي وكيسكت بحال الا خصو l'essence. ملي كنحلو ال réservoir كنلقاو ان الموتور راه مازال فيه l'essence. هذا هو السبب. هذا الفلتر هذا كيعمر تراب، راه حنا بدلناه، ها هو دابا. هذا الفلتر هذا الا نفخنا فيه كنلقاو مسدود. ملي كتكون ال réservoir عامرة مزيان وال compresseur يعني فيها مزيان، يعني كيدفع مزيان، يعني راه كتدفع. ولكن une fois كيبقى فيها واحد نص لتر او ايطرو ديال l'essence، ما كتبقاش تدفع والموتور كيسكت من l'essence. هذا هو السبب. حنا راه جبنا يعني الصفايه ديال triporteur، دايرة غير 5 دراهم، يعني فلتر ديال triporteur وحاجه مزيانه، يعني مصنوع على حساب triporteur، كيعطي واحد ال compresseur اللي هو زوين، يعني منفس مزيان، وفي نفس الوقت راه فيه صفايه. هذا هو السبب الدراري، هذا السبب الاول. والسبب الثاني كيكون في الكاربيراتور، يعني كيكون واحد الفلتر، كاين واحد الصفايه هنايا. هذا الروبيني ديال l'essence فيه واحد ال boulon ديال 17. هذا ال boulon هذا ديال 17 كنحلوه. ملي كنحلوه كنلقاو واحد الصفايه هنايا. هذيك الصفايه دائما كنلقاوها عامرة تراب، يعني نيطوايو مزيان هاد الصفايه ونردوا البال ان راه كاين واحد joint torique هنا. هذاك joint torique ما خصوش يطيح لك، دائما رد معاه البال. وهذا راه ما كيتزيرش بالساروت، الا زيرتيه راه الصفايه كتنا ولا كتهرس لك الصفايه. دائما زيرو غير القياس. السبب الثاني هو هذا. السبب الاول هو هذا الفلتر الصفايه، والسبب الثاني هو هذا. هذا هو اللي كيدير ال grattage ديال l'essence.